بنياتي وليداتي خوتي خواتاتي، اليوم جبت لكم وصفة هائلة جدا لعلاج الربو والحساسية والصدر والبلغم، يعني وحتى ضيق التنفس، وتتنظف الصدر وكترفع المناعة، يعني بمكونات عندنا دائما من هذه المكونات كانوا كيستعملوهم من قديم الزمان، مكون اثنين مذكورين في القرآن، يعني راه ماشي حاجة اللي هي صعيبة، ولكن فعالة لهذا المرض ديال الربو والضيقة وضيق التنفس، وايضا حتى اللي عنده الامساك واللي عنده العظام الكالسيوم راه مزيان للكالسيوم، اللي ما عندوش العظام قويين راه مزيانه هذه الوصفه رائعه جدا. تابعوا الفيديو من الاول الى الاخر ان شاء الله. السلام عليكم بنياتي وليداتي خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم هذا الفيديو تحت طلب المتتبعات والمتتبعين، كيطلبوا وصفه ديال الربو وضيق التنفس، اللي كيكون عندهم الربو وضيق التنفس، وايضا هذوك الناس اللي عندهم هذا الربو وضيق التنفس كيكون عندهم مرض الرئه. كما كنقول مرض الرئه كتكون عندهم يعني كتفقد لهم الشهيه وما كيبقاوش ياكلوا، وتولي عندهم ضعف والكحه، يعني بزاف المشاكل كتولي عندهم. غنعطيكم واحد الوصفه اللي كتليق لهذا المشكل، هذا الغرض. وهذه الوصفه راه كان كيديروها الاجداد ديالنا، راه ساهله بواحد المكون اللي هما مذكورين في القران، مذكور في القران ومعروفين. هاد المكونين اثنين ان شاء الله غادي نعطيهم لكم، اللي المكونين اللي هما مباركين مع الله بانهم راهم نافعين لهاد المشاكل. شنو هو المكون؟ التين وزيت الزيتون. هانتم التين غنجيبو ان شاء الله. انا التين تجيبي، تقدري تجيبي التين اللي ما عرفش التين، هي كنقول حنا في المغربيه الشريحه ديالنا كنقولها بالمغربيه، اما الدول الاخرى كيقولوا التين. وحنايا الا بغيتي تجيبوه يعني شريحات صحاح وتصوبوهم، اما تاخذوهم هادو اللي كتكون التين كيكون مطحون، تيقول لي مطحون. دابا نوري لكم عن القرب باش تشوفوه. هذا كنشري من التعاونيه اللي كتكون في قلعه مكونه، وكتقدر تكون حتى هنايا في اي منطقه كيتباع التين اللي كيكون مجفف ومطحون. هي بالالياف، وكتكون مقويه وضد الامساك وضد السعال وضد وكيفتح حتى الشهيه وضد حتى كيقوي حتى العظام. هذا راه زوين هذا التين. هذا التين راه من داكشي. وتقدروا اللي ما عندوش يستعمل التين صحيح، يشري التين صحيح ونصاوبو بالطريقه غنوريكم بنياتي. تابعوا معايا عن قبل نوريكم المكونات وكيفاش ان شاء الله غتكون الوصفه ان شاء الله. تابعوا معايا من الاول الى الاخر. ما تنساوش البصمه، ما تنساوش البصمه ديروها بنياتي باش ترفعوا الفيديو وشوفوا يشوفوا اكثر المشاهدين ان شاء الله. بسم الله على بركه الله. ان شاء الله غنوريكم المكونات عن قرب باش تشوفوهم. هاد المطحون ديال الشريحه راه كيكون في التعاونيات. هانتوما نقرب لكم التصوير باش تشوفوه، باش الا بغيتو تشريو ها هما كتشوفوا مزيان، يعني من التعاونيه. وراه فيه بزاف الفيتامينات، راه مكتوبين الفيتامينات اللي فيه، يعني كيكونوا مصوبين التعاونيات اللي فيهم النساء وداك الشيء كيصوبوه. ولا بغيتو تصوبوا نتوما راسكم تجيبوا على الشريحه وديروها في الكسكاس وتبخروها وطحنوها، راه ساهله، ماشي بغات تديروها. يعني هاد المكونات ان شاء الله. الاول المكون الاول هو مطحون ديال الشريحه. المكون الثاني هو زيت الزيتون. زيت الزيتون كما عندكم، المهم يكون نوع جيد. والمكون الثالث هو الثوم الاحمر. الثوم الاحمر معروف انه كيليق للصدر وتيليق ضيق التنفس ومضاد حيوي طبيعي، يعني مضاد حيوي طبيعي لهاد المشاكل اللي عندهم ديال الصدر. وغتحتاجوا واحد العبوه ديال الزجاج، يعني قنينه الزجاج تكون نقيه معقمه، تحتاجوها باش غديروها في هاد الوصفه ان شاء الله. بسم الله على بركه الله. غنبداو بالثوم الاحمر. غناخذوا واحد 7 الحبات فصوص ديال الثوم الاحمر، والا كان صغير تقدروا تاخذوا حتى 8 الحبات بحال هكايا. هانتوما كتشوفوا ناخذوا شي 7 الحبات، لان رقم 7 كيتفايل برقم 7. هنايا عندنا 6، غنزيد هنا عندنا 6 غنزيد السابع هو هذا 7 الحبات. اش غنديروا لهم؟ غنديهم غنبخروهم. وإلا كان عندكم ما عندكمش هاد الشريحه اللي كتكون مطحونه، هاد التين يكون عندكم مطحون، غتبخروهم في نفس الوقت. غتجيبوا الرابعه ديال الشريحه
اللي تكون ممتازه. غنطلع لكم الصوره ان شاء الله ديال الشريحه باش تعرفوها. تغسلوها وتحطوها مع هاد الثوم بقشورو تيتبخر ورجع لكم ان شاء الله. بسم الله على بركه الله. خلينا الثوم كتبخر، كندير تبخر في الكسكاس، يا اما الكسكاس على الكوكوط ولا الكسكاس اللي كنديرو فيه الكسكسو. هاد الشريحه اللي عندنا راه فيها 500 غرام. حنا ما غنديروش كامله، راه قلت لكم انا الا بغيت كانت الشريحه تجيبوها رابعه. انا غناخذ منها 7 معالق كبار، بحال هاد المعالق كبار غناخذهم منهم ونحطهم في هاد الطبسيل باش غنخلو لكم كيفاش تخلطوا ان شاء الله. خصها تكون عندكم دائما في الحقيقه طول السنه، خص يكون عندكم. البرد ها هو جاي، اللي بنادم كيضربوا البرد بزاف الحاجات كطرى للناس، يديرها تكون عنده في الدار. هانتوما حليتها قدامكم، غنحلها وغادي نعبرها ان شاء الله. هانتوما نحلها ناخذ منها، لان انا كنحتفظ بها في المجمد باش تبقى ليا مزيانه. هانتوما كتشوفوا كنحتفظ بها في المجمد باش تبقى ليا مزيانه، حيت المجمد كتحتفظ على الحاجه تجيبيها، لان هادشي قابل للتاكسد. خاص واحد يحتفظ به في المجمد ملي تبغي تجبديه بحال هكايا. هانتوما انا غنحلو باش تشوفوا. هانتوما بعد ما حليتها نتوما كتشوفوا كيفاش كتكون مطحونه على اليد ومصاوبينها العيالات بالتعاونيه مزيانه. وانا كنحتفظ بها بالمجمد باش تبقى مزيانه. دائما بغيتو تجيبوها احتفظوا بها بالمجمد باش ما تاكسدش ليكم. غناخذ منها ان شاء الله 7 معالق بحال هادو. 1 2 كل معلقه بفص تاع الثوم. 2 3 لان مطحونه راه كتكون نقدر فيها ملي عبرتها غنلقى فيها تولي رابعه. 3 4 5 6 نعمرها مزيان. 7 هي هذه 7. هذه غنعقبها ان شاء الله نديرها في البورسمونجي باش نعاود نحتفظ فيها ان شاء الله، حيت خاصها تبقى عندكم طول السنه. هذه الشريحه راها مهمه للسعال وتدقيق التنفس، وحتى اللي عنده هشاشه العظام. اللي عنده هشاشه العظام وايضا لازمتو عليها الحلبه مطحون ديال الحلبه، راه كدير التسمين، كتسمن. يعني اللي بغى يغلاض يدير هاد الشريحه اللي مطحونه ويزيد عليها الحلبه مطحونه ويزيد معاها شويه العسل ولا شويه الشوكولا ديك اللي كتكون ديال الدهن، راه كتغلظ من داكشي. اللي بغيتو ندير لكم الوصفه ندير لكم الوصفه ان شاء الله. تابعوا معايا. بسم الله على بركه الله. بعد ما بخرنا الثومه، نتوما تبخروها في الكسكاس بالقشور ديالها، غنفسخوها. نتوما كتشوفوا كيفاش غنفسخوها. نتوما دغيا كيخرج يعني لداخل ديالك ويولي لك البوماده صافي. كنحيدوا هاد القشور. هانتوما كنتخلصوا منهم. لما حيدنا لها القشور كنمعصوها بحال هكايا. يعني هانتوما كتشوفوا. وغنزيدوا زيت الزيتون وقيمه كاس. غادي نشوفوا واش غادي قدنا. نتوما غتشوفوا المقادير شحال باش ما تقولش شحال ديال الزيت. انا درت كاس، وانا غادي نشوف شحال غتقدني. ونحطيت هاد الزعتر، هذا اختياري. اللي بغى الزعتر البلدي راه مزيان. هاد الزعتر الفيروسات تا هو اللي كينقي الصدر من السموم، من اي حاجه اللي كتكون في الصدر ديالنا، واللي عنده الضيقه واللي عنده التنفس ضعيف عنده مشاكل الكحه ديال الحساسيه. كثير بزاف عندهم الناس الحساسيه كتخليهم ينعسوا في الليل. كثير ايام البرد هادشي كله كتوجدوا ايام البرد. وغنبداو نزيدو هذيك 7 المعالق ديال الشريحه وغنخلطوا مزيان. هانتوما كتشوفوا لان هاد الشريحه راه غادي تشرب ليا نيت غترطاب بهاد زيت الزيتون. هانتوما مازال غادي نزيد هذيك 7 المعالق ديالي، ولا خاصني الزيت غادي نزيد الزيت بحال هاد الطريقه اللي غنوريكم بنياتي كاملين. باش اللي عنده هاد المشاكل ديال الحساسيه يدير هاد الوصفه. راها زوينه ما عندها حتى شي اعراض جانبيه، بالعكس غير غتصحح الانسان اللي عنده هاد المشاكل. انا غنزيد زيت الزيتون
ونخلط مزيان. هانتوما كتشوفوا كيفاش كنخلط. هو مازال غنزيد زيت الزيتون تيولي، يعني هاد زيت الزيتون ما تخافوش منه، راه حتى هو مزيان صحي. نزيد الزعتر، لان يعني الزعتر هذا اختيار، اللي بغى يديرو ما يبغاش يديرو ما يديروش. انا سخنته ان شاء الله غنحكوها بين يدي. ها نتوما قيمت معلقه ديال الزعتر، يكون الزعتر مزيان. ها هو الزعتر حتى هو دواء كينقي الصدر من كل، من البلغم، من البرد، من اي حاجه اللي كتكون في الصدر ديالنا. هانتوما بعد ما خلطت مزيان حتى نسجموا العناصر كاملين، دوكا غنجيبوا ديك القنينه اللي قلت لكم اللي كتكون مغسوله، وغنعمر فيها هاد المكونات اللي درت معاكم. هانتوما كتشوفوا غنجيب واحد المعلقه، كلشي هاد المكونات غنديرهم في هاد القرعه، كتكون نقيه بطبيعه الحال. هانتوما كاس تاع زيت الزيتون شحال بقى فيه؟ يعني بقى فيه اقل من نص تاع زيت الزيتون اللي قداتنا، وبان لينا انا الخليط صافي محتاج انه زيت الزيتون. هانتوما كتشوفوا ما محتاج. اش غنديرو بنياتي؟ غنغلقوه ونخليوه يترقد واحد يومين ل 3 ايام باش يطلق العناصر مزيان. تخليوه في الثلاجه، تحطوه في الثلاجه وتخليوه. الطريقه بنياتي كيفاش غتستعملوها؟ غتاخذوا معلقه صغيره قبل الفطور على الريق، ومعلقه قبل النوم، يعني مده 7 اسبوع، والنتيجه غتبان لكم من اول يوم. لان اللي عنده المشاكل ديال الكحه، واللي عنده داك التنفس، واللي عنده الرئه، واللي عنده داك البلغم اللي تيكون مجموع، اللي يكون بلغم وكيكون لان فيه مواد اللي هي كترفع المناعه وضد الفيروسات وضد هذا الوباء اللي الله يرفعوا علينا بنياتي وليداتي. واللي عنده هاد المشاكل ديال البرد يدير قلت لكم معلقه في الصباح قبل الفطور ومعلقه قبل النوم. اما اللي لمده 7 ايام. اما اللي عنده المشاكل اللي بغى يعني الكالسيوم، واللي بغى يقوي المناعه ويقوي مناعته، واللي عنده المشاكل ديال الامساك، واللي عنده مشاكل يديرها يوميا، يدير واحد معلقه قبل الفطور يوميا، معلقه وحده يبقى دائما كيديرها بحال هاد المعلقه بحال هكايا. ها كيولي على شكل عجين بحال هكا. تاكلوا قبل النوم، قبل الفطور وقبل النوم 2 معالق في النهار مده 7 ايام، يعني مده اسبوع. هاد الوصفه راها رائعه جدا لبنياتي وليداتي اللي عندهم مشاكل. وكنصحكم بنياتي يبقى عندكم هذا، انا درت لكم غير كميه قليله، نتوما تقدروا ديروا كميه كثيره وتحتفظوا به، راه ما كيخسر ما والو. يعني اذا كان جا البرد ولا جا المشاكل ديال البرد والزكام ديروه، راه زوين. راه هاد الشريحه بحال هذه الشريحه اللي كتكون مطحونه بدون تعب، تلقاوها عند الاعشاب، من الاعشاب اللي كيبيعوا الاعشاب كتكون عندهم. انا درتها دوك احتفظت بها، حيدتها من الغلاف ديالها ودرتها في هاد البورسمونجي باش غنحتفظ به ان شاء الله. خاصو يكون عندكم دائما في البيت ان شاء الله. واللي ما عندوش يدير على الشريحه اللي يكتفي بها. هذه هي الوصفه اللي جبت لكم بنياتي، ونتمنى تكون هاد الوصفه تكون عجبتكم بنياتي وليداتي، لان هاد الوصفه شفاء تام من اول استعمال. رجاء بلغوا باي شخص كيعاني من هاد الاعراض، ورسلوا لي هاد الوصفه ولكم الاجر، كما انها صالحه لكل افراد الاسره، والى وصفات اخرى مجربه ان شاء الله ناجحه باذن الله. ومع السلامه في فيديو اخر ان شاء الله.